بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلماء ورثة الأنبياء، والصلاة والسلام على من شبه أهل العلم بالنجوم في السماء، سيدنا محمد أبي الزهراء الذي نبأ من بين أصابعه أشرف ما، وعلى آله وأصحابه نجوم الاهتداء، وعلى من تبعهم إلى يوم البعث والجزاء. إدارة الجامعة النظامية عرفانا بالجميل، نشكر لكم لإحياء هذه الحفلة التي يتنافس فيها طلاب هذه الجامعة العريقة، التي أصلها في لاهور وفروعها في جميع باكستان، حيث إن المنافسة اليوم ستبرز لنا كفاءة الطلاب في حسن خطابهم باللغة العربية، وتحت عنوان فضيلة علم الدين وأهميته تنطلق في هذه الساعة المباركة فعاليات هذه المنافسة المباركة بإشراف لجنة من أساتذتنا الكرام للتقييم والحكم بين المتنافسين. وأول ما تستهل به حفلنا الكريم آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا الكريم القارئ الشيخ إحسان الله حفظه الله تعالى. التمس في حضرته، تفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والنجم
والنجم والشجر يسجدان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ما شاء الله، بارك الله فيك. ولكي يكتمل غذاؤنا الروحي من كلام الله تعالى نعقبه بمديح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. يقرأ لنا المنشد محمد جاوید اعظم على مسامعنا ما تيسر له من مديح النبي صلى الله عليه وسلم. تفضل مشكورا. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا في حضرته. الله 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 الله. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى سبلا لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى سبلا لدلالته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى
نعمي هادي الأمم لشريعته الله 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 أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في خدمته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. ما شاء الله، بارك الله في صوته وأسلوبه. بعد ذلك الحمد لله على ما أنعم وعلى ما أعطى وعلم، والصلاة والسلام على النبي الأعظم الأكرم، وتم له ما ليس في عرب ولا عجم. بعد الحمد والصلاة قال الله تعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا. وقيل في مدح العربية: فكل القلوب توحدت في حبها، فهي المليكة والهوى والتاج. حباها الله سحر بيانها، فكأنها بين اللغات سراج. لغة لها أفني حياتي كلها، عشقا وإني العاشق المحتاج. اليوم أنا أبين لكم خطورة اللغة العربية ومقصد هذه المنافسة. أيها المستمعون الكرام، من أهم فضائل العربية أن اللغة العربية هي اللغة التي اختارها الله تبارك وتعالى لكتابه القرآن الكريم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم عربي، وأن لسان أهل الجنة عربي. وهذه اللغة ميمونة وحبيبة إلينا، وهي مهمة في الوقت الحاضر لكل واحد، ولأن أكثر تراثنا العلمي في العربي. وبعد ذلك يا إخوتي في الدين، كانت تقيم حفلة الرضا المسابقات لحسن الخطاب في السنوات السابقة باللغة الأردية، لكن الأساتذة رغبونا على إقامة المنافسة لحسن الخطاب باللغة المباركة، وبتوفيق الله تعالى أقمنا هذه المنافسة باللغة المفضلة. كان المقصد من إقامة المنافسة لحسن الخطاب باللغة المباركة لكي يرغب الطلاب على التكلم بها، ويشوق الطلاب إليها، ويتحدثوا بينهم باللغة الكريمة. أسأل الله تعالى أن يوفقنا بتعلمها ونشرها وخدمتها، والحمد لله رب العالمين. وبعد ذلك الآن تبتدئ المنافسة على بركة الله، لذا أدعو الطالب الأول إلى أن يأتي للخطاب ويلقي الخطاب السيد سرفراء الشاه، وأنبهكم وقت الخطاب من 4 دقائق إلى 5 دقائق، وأرجو أن يتهيأ الطالب الذي بعده عثمان حنيف. الحمد لله الذي فضل بني آدم على جميع العالم بالعلم والعمل والحكم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحابه ينابيع العلوم والحكم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. قال عليه السلام: إن العلماء ورثة الأنبياء، والرسول علم من أخذه أخذ بحظ وافر. العلم مغرس كل فخر فافتخر،
वहदर यफूतुका फख्रु ज़ालिकल मग़रिस। अम्मा बाद, लजनत तहकीमी व ज़ुमलाई अल-किराम, उरीदु अन उल्किया अमामकुम खुतबतन वजीज़तन हौला फ़ज़ीलति इल्मि दीनी व अहमियतिही, फ़इन्नल इल्मा मिन निअमिल्लाहि अल्लती अनअम अल्लाहु बिहा अलैना, फ़हुवल खैरु वल बरकतु व रिफ़अतु मदहा अल्लाहु फ़ी किताबिही व अला लिसानी रसूलिही। क़ाल अल-इमाम हाज़िम मा अमर अल्लाहु रसूलहु बितलबि ज़ियादति फ़ी शैइन इल्ला फ़िल इल्म, अमर नबिय्यना बि अन यस्तज़ीद मिन्हु, क़ाल क़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। क़ाल तआला इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल खशियतु बिक़द्रि मारिफतिल मख्शा, वल आलिमु यारिफुल्लाह फयख़ाफुहु व यरजुहु, वहादा दलीलुन अला हादिही अन्नल आलिम आला दरजतन मिनल आबिदी, लिअन्न अल्लाह तआला क़ाल इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। ला शक्का अन्नल इल्म नूरुन व फ़ज़ीलतुन व शरफ़ुन, अल इल्मु तरीक़ुन इलल जन्नति बिइज़्निल्लाहि तआला, व मिन इक़रामि तुल्लाबिल इल्मि अन्नल मलाइकता तदअु अजनियता इस्तिरज़ान लितालिबिल इल्मि, कमा हुवा मशहूर मिनल हदीसी मन सलक तरीक़न यब्तग़ी फ़ीही इल्मा सलक़ल्लाहु लहु तरीक़न इलल जन्नह, व अन्नल मलाइकता तदअु अजनियता इस्तिरज़ान लितालिबिल इल्मि। या ज़ुमलाई अल-किराम, क़ाल अलैहिस्सलाम औहल्लाहु इला इब्राहीम या इब्राहीम इन्ननी अलीमुन व उहिब्बु अलीमा। क़ाल बुरहानु ज़रनुजीय्यु इन्न तलबल इल्मि अमरुन अज़ीमुन व हुवा अफ़ज़लु मिनल ग़ज़ाति इंद अक्सरिल उलमाए, यर्ज़ुक़ुल्लाहुल इल्मा अस्सवादा व यहरुमुहुल अश्किया। लजनत तहकीम, अल इल्मु मीरासुल अंबियाए व हयातुल क़ुलूबि व मुहाफ़िज़ुल ईमानि व मनाज़िलु सबीलिल जन्नति वल उन्सु फ़िल वहदा, इमामुल अमलि वल अमलु ताबिउहु, यरफ़उल्लाहु बिही अक़वामन व यबलुगु बिल अब्दि मनाज़िलल अबरारि व मजालिसल मुलूकी व दरजातिल उला फ़िद दुनिया वल आख़िरा। व फ़ी हिकमति दाऊद अलैहिस्सलाम, अल इल्मु फ़ी सदरि कल मिस्बाहि फ़िल बैत। लजनत तहकीम, अल इल्मु इज़्ज़ुन ला ज़ुल्ल फ़ीही वला युद्रकु इल्ला बिज़ुल्लिन ला इज़्ज़ा फ़ीही, हुवन नूरु व कुल्लु नूरि यहदी अनिल अमा, बिही यशफ़उल इंसानु मन रहा आसियन इला दरकिन नीरानि शर्रिल अवाकिबी। अल उलमाउ फ़िल अर्दि कन नुजूमि फ़िस समा, अल उलमाउ आलामुल इस्लाम, अल आलिमु कस्सिरारि मन मर्र बिही इक्तबस मिन्हु, लौलल इल्मु कान अन्नासु कल बहाइमी। ज़ल इल्मि आला रुतबतन फ़िल मरातिबि व मिन दूनिही इज़्ज़ुल उला फ़िल मवाकिबि, फ़ज़ुल इल्मि यब्क़ा इज़्ज़ुहु मुतदाइफ़न व ज़ुल जहलि बादल मौति तहत तयारिबि, फ़ाहिहाता ला यरजू मदाहु मन इर्तक़ा रुकिया वलिय्यिल मुल्कि व इलल कताइबि व मा। أدعو لحسن الخطاب أن يأتي الطالب الثاني للخطاب ويلقي الخطاب عثمان حنيف، وأرجو أن يتهيأ الطالب الذي بعده محمد عليان. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم الناس الخير سيدنا محمد الأعز الأكرم، الذي أنزل عليه نون والقلم، وعلى آله وأصحابه ذوي الحجى والفهم والحكم. اجتماعنا اليوم لتستمع وتقيم لجنة التحكيم الموقرة مقالات الخطباء الذين يتكلمون عن فضيلة العلم في جامعتنا المباركة، حيث ينعقد هذا الاجتماع المبارك تحت شعار فضيلة علم الدين وأهميته. لقد عرفنا من كتاب الله تعالى تفضيل ربنا لأهل العلم على غيرهم ممن لم يحز هذا الشرف المبارك، فقال عز من قائل:
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وهكذا جاء البيان النبوي يفصح عن تفسير هذه الآية، حيث قال عليه الصلاة والسلام: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وفي رواية أخرى: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. سيق هذا الحديث لبيان منزلة العالم على غيرهم، ولا يخفى للمتأمل في هذا الحديث من شرف التشبيه. والصحابة مهما علا شأنهم فهو راجع إلى اتصالهم به صلى الله عليه وسلم، ومهما علا شأنهم فأين هم من سيدهم، وكذلك أين الناس من أهل العلم. لجنة التحكيم الموقرة: إن العلم هو النور الذي ترفع به درجات صاحبه، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ومعلوم لدى حضراتكم أن العلم هو الكنز الذي لا يسرق، وأن العلم يؤدب الإنسان بالأخلاق الحسنة، وأن العلم يخرجه من ظلمات الجهل إلى نور الحق، وأن العلم يهدي صاحبه إلى معرفة الله وخشيته جل وعلا، مصداقا لقوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. والعلماء لهم شرف الشفاعة مع الأنبياء لقدرهم وعلو منزلتهم. فقد ورد في الأثر: إذا كان يوم القيامة يقول الله سبحانه وتعالى للعابدين والمجاهدين: ادخلوا الجنة، فيقول العلماء: بفضل علمنا تعبدوا وجاهدوا، فيقول الله تبارك وتعالى: أنتم عندي كبعض ملائكتي، اشفعوا تشفعوا، فيشفعون ثم يدخلون الجنة. الأساتذة الموقرون، زملاء المجتمعون، هذا العلم نور، والعامل به ينال شرف الدخول في زمرة الصالحين، والذي يكسر عمله عن علمه فلا ينال شرف وصف الصالحين. أيها المستمعون، قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور، ونور الله لا يهدى لعاصي. أحبائي الكرام، إذا اقترن العمل الصالح مع العلم فكان هو الغاية المثلى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم حسن العمل مع شرف العلم. وأقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن أنا ألتمس في حضرة الطالب الثالث محمد عاليان أن يأتي للخطاب ويلقي الخطاب. الحمد لله الذي أعلى معالم العلم وأعلامه، وأظهر شعائر الشرع وأحكامه، وبعث رسلا وأنبياء صلوات الله عليهم أجمعين إلى سبيل الحق هادين. أما بعد، ما الفضل إلا لأهل العلم، إنهم على الهدى لمن استهدى أدلاء. ففز بعلم ولا تطلب به بدلا، فالناس موتى وأهل العلم أحياء. يا زملاء الكرام، بالعلم تحيا القلوب وتستنير البصائر. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. فالعلم نور وحياة، والجهل ظلام وعمى. وكفى بالعلم شرفا أن الله تبارك وتعالى قرن شهادة أهل العلم بشهادته وشهادة ملائكته على توحيده. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد:
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط وبه ينال العبد الخير في الدارين. قال النبي المكرم صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والعلم يرفع صاحبه في الدنيا والآخرة. قال الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والعلم يورث خشية الله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: ليس العلم بكثرة الرواية إنما العلم الخشية. والعلم هو ميراث الأنبياء وطلبه من أفضل القربات. قال سفيان الثوري رضي الله تعالى عنه: ما من عمل أفضل من طلب العلم إذا صحت النية. يا زملاء الكرام، يا أيها السادات الأعزاء، طلب العلم يوصل إلى الجنة. قال النبي المكرم صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. لكن كيف يا زملائي؟ في دمشق مقبرة مشهورة اسمها دحداح، كان فيها رجل يعمل عمل حفار، وجاءت في يوم من الأيام مرأة وطلبت من الحفار أن يحفر لها قبرا. حفر القبر، وبعد ساعة جاءت الجنازة وحمل الميت، وتسلم الحفار الجثة وأراد أن يدعه في القبر. في هذه الأثناء ينفتح القبر ويصبح روضة من رياض الجنة. يصبح روضة من رياض الجنة. لما رأى الحفار هذا أغمي عليه، لكن ما كانوا حول القبر ما رأوهما، والذي رأى فقط جاء ملكان على الفرس وأخذ الميت وذهبا به. مدى الشهور جاءت المرأة مرة ثانية وجرى ما جرى من قبل، لكن ما أغمي عليه. وتبع هذه المرأة فسأل: ما أنت؟ بأي مكان جئت؟ قالت: يا رجل سرني بمصيبتي. شو مصيبتي؟ هذا ولدي أصيبت به، وكان قبل عندي ولد آخر أصبت به من قبل. فقال الله سبحانه وتعالى: آملهم الله. لكن ماذا كان يعمل؟ قالت: الأول طالب علم، وكان الثاني يقدم لأخيه نفقه طلب العلم. يا زملائي الكرام، أن العلم يوصل إلى الجنة. والعلم أحسن ثوب أنت تلابسه، والعلم أفضل محمول أنت تحمله، وما علي إلا البلاغ المبين. أنا أدعو لحسن الخطاب إلى الطالب الرابع محمد ذو القرنين، وبعد ذلك يتهيأ الطالب الذي بعده شيخ عبد الرحمن. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على المعلم الأعظم وعلى آله وأصحابه أولي الكرم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل في كلامه المجيد: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. لجنة التحكيم والرفقاء الكرام، اليوم محور حواري فضيلة علم الدين وخطورته. نعم ما قال الشاعر: العلم والحلم كلتا قربا، للمرء زين إذا هما اجتمعا، صنوان لا يستتم حسنهما إلا بجمع لذا وذاك معا. إن العلم نور والجهل ظلمة، وله أهمية كبيرة في الإسلام. أيها السامعون الكرام، فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين أن يحصلوا العلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم
فريضة على كل مسلم. قال العلامة ملا علي القاري في شرح هذا الحديث: المراد بالعلم ما لا مندوحة للعبد من تعلمه كدراية الجاهل والمعرفة بوحدانيته ونبوة رسوله وكيفية الصلاة، فإن تحصيله فرض عين. أيها السامعون الكرام، لا يميز الإنسان بين الخير والشر والحق والباطل إلا بالعلم والمعرفة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ولأن تغدو فتعلم بابا من العلم عمل به أو لم يعمل خير من أن تصلي 1000 ركعة. لجنة التحكيم الموقرة: الإنسان يعرج على الدرجات العلى بالعلم، لا يمكن الشرف والفضيلة بدون العلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضلة العلم: طالب العلم أفضل عند الله تعالى من المجاهد في سبيل الله. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. قال ابن الملك: فيه إشارة إلى أن طرق الجنة كثيرة، وكل عمل صالح طريق من طرقها وطرق العلم. أقرب الطرق إليها وأعظم أقول والأظهر أن كل علم طريق في العلم، كما يستفاد من تنكيرها وفيه إيمان، إلى أن طرق الجنة محصورة في طرق العلم، فإن العمل الصالح لا يتصور بدون العلم. أيها الإخوة، أن العلم نور وشرف كبير وفضيلة عظيمة، وأن الجهل شر وبلاء وظلمة عظيمة. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: طلب العلم أفضل عند الله تعالى من طلب العلم أفضل من صلاة النافلة. أيها الرفقاء الكرام، فلذا العلم والمعرفة لا بد منها لكل فرد لحصول الشرف والكرامة. قال أبو الدرداء رضي الله عنه: العلم بالتعلم والحلم بالتحلم، ومن يتحير الخير يعطى ومن يتوقى الشر يوقى. لجنة التحكيم الموقرة: وللعلم فوائد كثيرة، هو طريق الوصول إلى الجنة. طلب العلم عبادة، به يعرف الله ويعبد ويوحد، يرفع الوضيع ويعز الذليل ويجبر الكثير. أنا أكتفي بهذا الكلمات. العلم زين ومنجاة لصاحبه من المهالك والآفات والعتب، وما تلحف إنسان بملحفة، وما علينا إلا البلاغ. بعد ذلك أنا ألتمس في جناب محمد أبي بكر أن يلقي الخطاب، وبعد ذلك يتهيأ الشيخ عبد الرحمن. الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رئيس الحفلة المامونة وأساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، إني أحييكم أولا بتحية الإسلام الخالدة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، إني أسعد أمام هذه المجموعة الطيبة من الأساتذة العجلة والطلاب الأعزة بإلقاء كلمة وجيزة حول موضوع فضل العلم وأهميته. يا أيها الإخوة،
واعلموا أن دينكم دين علم ومعرفة وثقافة، وليس دين جهل وتخرص أو خرافة. وكلما كان المسلم أكثر علما بدينه كان أحرى أن يتمسك به ويثبت عليه. أيها الإخوة، إن العلم فضله أعظم من أن يشهر وأوضح من أن يظهر، فهو أعز مطلوب وأشرف مرغوب. تسابق الفضلاء لطلبه وتنافس الأذكياء لتحصيله. من اتصف به فاق غيره، ومن اتسم به بان نبله. رفع الله أهله درجات ونفى المسابة بينهم وبين غيرهم كرات ومرات. قال الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، وما بين الدرجتين 100 عام. إن العلم مورث للخشية مثمر للأمل. قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فمن كان بالله أعرف كان منه أخوف. استشهد الله أهل العلم على أشرف مشهود به وهو التوحيد، وقارن شهادتهم بشهادته وبشهادة ملائكته. قال الله تبارك وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وبدأ سبحانه بنفسه، وصنى بملائكته المسبحة بقدسه، وصلص بأهل العلم، وكفاهم ذلك شرفا وفضلا وجلالة ونبلا. من سلك طريق العلم فقد أراد الله به خيرا، ومن طرق العلم فقد اشترى خسرا. عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. العلم أعظم ما تنافس فيه المتنافسون، وأغلى ما غبط عليه المؤمنون. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا حسد إلا في اثنين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على خلقته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. متفق عليه. إن لطلب العلم أهمية كبيرة في حياة الإنسان بشكل عام، كما إن له منزلة رفيعة بشكل خاص في الإسلام. فقد أنزل الله تعالى أول 5 آيات من القرآن على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والذي تتحدث عن العلم بصفة شاملة. وهي قوله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فقد اختار الله عز وجل هذه الآيات لتكون أول ما ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا. بعد ذلك أنا أستدعي لإلقاء الخطاب شيخ عبد الرحمن، وبعده يتهيأ لياقة علي. أحمدك اللهم يا مجيب كل سائل، والصلاة والسلام على من هو أفضل الوسائل، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله العلي العظيم. وبعد تقديم هدية في دار السلام في بلاد الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، كان رب الفكر والمعرفة جمهورا مشرفا ومشرفا للغاية. السلام عليكم والسلام. موضوعي اليوم هو فضيلة المعرفة وأهميتها. أدعو الله أن يوفق الله العمل. هناك حديث للبخاري الشريف عن حضرة عبد الله بن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ
جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. هناك حديث للمسلم الشريف عن أبي الأمامة الباهلي رضي الله عنه قال: ذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم رجلان أحدهما عابد والآخر عالم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النمكة في حجرها وحتى الحوت يصلون على معلم الناس الخير. قال الإمام محمد باقر رحمه الله في فضل العلم: تعلموا العلم فإن تعلمه حسنة وطلبه عبادة. توجد في دمشق مقبرة تسمى الوحدة، وهي مقبرة شهيرة هناك وأسماء القديسين والمجاهدين والعلماء. وكان فيها رجل يعمل متعهد دفن الموتى، وذات يوم أتت إليه امرأة وطلبت منه أن يحفر قبرا، فحفر قبرا. وبعد فترة جاءت الجنازة، لكن عدد الأشخاص معها لم يكن كثيرا، أي لم يكن هناك سوى عدد قليل من الرجال. ووضعت الجنازة على الأرض وفتح التابوت وإخراج الجثمان ووضعه في القبر. وفي هذه الأثناء فتح القبر وأصبح من روضة الجنة. أقول إن هذه حادثة حقيقية وليست قصة ألف ليلة. أغمي على جركين عندما رأى رجلين يركبان عربة ويحملان الجثة بعيدا، ولم يرى الناس حول القبر شيئا، فقاموا برش الماء عليها وأخرجوها من القبر. وذهبت المرأة وسألها الناس عما حدث، فقالت: والله رأيت شيئا غريبا، رأيت شيئا هذا. ظن الناس أنها قد تكون مهلوسة، لذلك تركوها أيضا. وبعد بضعة جاءت المرأة مرة أخرى وطلبت من جركان أن يحفر لها قبرا. أعيد القبر، ورفع الجثة وفتح القبر في القبر وأصبح من روضة الجنة. جاء ملاكان وأخذوا الجثة، لكن هذه المرة جركان، وخرج من القبر وطبع المرأة. قال: من أنت؟ أين أتيت؟ دعني أعيش في هذا الألم. سألني: ما ألمك؟ فقال: إن الذي دفن هو ابن المتوفى، لابن آخر مات هو أيضا، أنت أول المتوفى؟ قالت: نعم. لماذا تسأل؟ فقال: إنني والله رأيت شيئا عجيبا، رأيت شيئا هذا، وما علينا إلا البلاغ المبين. أنا أستدعي لإلقاء الخطاب محمد لياقة علي من الصف السادس، وبعد ذلك يتهيأ نياز أحمد من الصف السادس. اللهم إنا نحمدك ونشكرك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان، ونصلي ونسلم على سيد الإنس والجان. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفوق الله علم عليم. صدق الله مولانا العظيم. تفننوا تلقنوا من كل دراية، فإنما يفوق امرؤ في كل فن له علم. فأنت لدود للذي أنت أبله به، ولمعرفة أنت تتقنها سلم. لجنة التحكيم والرفقاء الكرام وإخوتي الأحبة، اليوم محور تداول فضيلة علم الدين وخطورته. العلم لغة نشأة منطقهم علم يعلم علما، وهو مقبوس من الركيزة الأساسية عين لام ميم التي تدل على أثر بالشيء يتميز بها عن غيره. وفي المعروف بعرف العلم هو الاعتقاد الحاسم الموافق للفرصة والحقيقة. أيها الطلاب، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضيلة العلم:
من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. قال العلامة علي القاري في شرح هذا الحديث: أي من أدركه الحتف في طور استمراره في مودة المعرفة وفشوها واستحضار الرجال إلى الممر المنتسب. إن ورثة الأنبياء هم العلماء الزاهدون المستخدمون الخليقة إلى خبر صادق ليصونوا حيبجة الكائنات فيحيون الإسلام. يا رئيس حفلة الميمون، قد ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه الدراية حينا في حيز المدح وهي الدراية النافعة، وذكر المعرفة طورا في ربع الشجب وهي المعرفة التي لا تنفع. فأما الأول كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال سبحانه وتعالى في ربع آخر: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة. يا أيها الطلاب، هذا وقد يكون العلم في نفسه نافعا لكن صاحبه لم ينتفع به، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. أيها المستمعون الكرام، استمعوا مني فضيلة العلم. العلم مرشد، وهو إرث الأنبياء وتراثهم، وأهله براثهم، وهو عيش الأفئدة وبهيج النوازر وشفاء الصدور وغيثان الألباب وحلاوة الأرواح وألفة المستوحشين وبرهان المتهدشين، وهو القسطاس الذي به تقسط الأقوال والأعمال والأحوال، والغنى الذي لا فقر على من ظفر بكنزه، والكنف الذي لا ضيعة على من أوى إلى حرزه، وهو الحاكم المفرق بين الشق واليقين والغش والرشاد والهدى والضلال، والحاجة إليها أعظم منها إلى الشراب والطعام. قال علي بن أبي طالب كرم الله وجهه الكريم لرجل من أصحابه: يا كميل، العلم خير من المال، العلم يحرسك وأنت تحرس المال، العلم حاكم والمال محكوم عليه، والمال تنقصه النفقة والعلم يزكو بالإنفاق. أيها السامعون الكرام، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطورة العلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. المرام بالعلم ما لا رحابة للعبد من تلقنه كمعرفة الصانع والعلم بوحدانيته ونبوة رسوله وكيفية الصلاة، فإن تعلمه فرض عين. ولله در القائل: ردينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللجهال مال، فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم باق لا يزال، وما توفيقي إلا بالله. الآن التمس الطالب محمد ناصر بلوچ ليجي ويلقي الخطاب. الحمد لله على ما أنعم وعلم من البيان ما لم نعلم، والصلاة والسلام على من كان نبيا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تعلموا العلم وعلموه الناس، فإن تعلمه دليل على الدين، نصير في السراء والضراء، وزير عند الأخلاء، قريب عند الأقرباء، هو منار سبيل الجنة. يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار والدرجات الأولى، كما قال الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. بالعلم يطاع الله عز وجل، وبه يعبد الله عز وجل، وبه يوحد الله عز وجل، وبه يمجد الله عز وجل، وبه توصل الأرحام، وبه يتورع الإنسان، وبه تعرف الحلال من الحرام. يا إخوان المسلمين،
يد العلم إرسال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. لم يترك الأنبياء عليهم الصلاة والسلام دنانير أو دراهم، إنما تركوا خلفهم علما بينا وبراهين عظيمة، فمن هزى بالعلم فقد هزي بخير الأمر وفلاحه. لو كان شيء أفضل من العلم لورثه الأنبياء عليهم الصلاة والسلام من بعدهم لأممهم، لكن لم يورثوا شيئا غير العلم. خير سليمان عليه السلام بين المال والملك والعلم فاختار العلم، أعطي المال والملك لاختيار العلم. من لا يحب العلم فلا خير فيه. جعل سبحانه العلم أعلى شرف وأول منة امتن بها على بني آدم بعد خلقه وإبرازه من ظلمة العدم إلى ضياء الوجود، كما قال في أول سورة أنزلها على نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فتأمل فكيف ابتدأ كتابه الكريم بنعمة الإيجاد ثم ارتفعها بنعمة العلم. فلو كان ثمة منة أو أبى توجد نعمة بعد نعمة الإيجاد لما هصه الله بذلك أو صدر به نور الهداية. إن الإنسان يتوسل إلى أن يكون من الشهداء إلى الدليل والحق، كما قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. يا إخوان المسلمين، بالعلم تصيح العقيدة والمعاملة والعبادة والأخلاق والسلوك والعقل والفكر. إن العلم نور للبصر، حياة للروح، قود للطبع. إن العلم نور للبصر من الجهل، وحياة القلوب من الظلم. إن العلم يستضيء به العبد. العلم زين ومناجاة لصاحبه من المهالك والآفات. قال الإمام الكرني: فإن كنت تريد السعادة فاطلب العلم وابحث عن المعرفة، حصل الفوائد لتذهب عنكم الهموم والغموم والأحزان. قال الشاعر: ففزه بعلم ولا تجهل به أبدا، الناس موتى وأهل العلم أحيا، وما علينا إلا البلاغ المبين.